انا ما كرهتش الصراحه، شو ما نكذبش عليكم، انا ما كرهتش نهبط للمغرب. شكون اللي غيستقبلني؟ اين مدينة بغيتوني نجي لها؟ انا ما كرهتش نهبط للمغرب غير باش ندير واحد الجمعية خاصة بحقوق الطفل. اقسم بالله غندير جمعية ديال حقوق الطفل، وبغيت ندير خيريه. الامنية ديالي نحل الخيرية نجمع فيها الوليدات ونكون انا ماما، نكون انا الام ديالهم. قولوا امين، يلا اللي كتبغيني يكتب لي امين في التعاليق، قولوا امين. فكرة زوينه، بغيت ندير دار الدراري الصغار ونسميها Family Cool، ياكو؟ قولوا امين. نديرها ونسميها Family Cool ونجمع فيها كاع الدراري الصغار المتخلى عنهم وندير لهم البيوت. انا خصني ما نديرش لهم ديك البيوت اللي كيقولوا كاينين في الخيريات، دوك البيوت كيقولوا لك تيديروا لهم الكيمان ديال الحديد. انا ندير لهم بحال البيوت ديال لونا، بحال البيت ديال لونا، ندير لدوك الدراري الصغار ونجمعهم ونجيب الاساتذة ونجيب الدكاترة ونقرا. ان شاء الله نتعرفوا.